ربي يبارك. بسم الله بسم الله بسم الله، ما شاء الله، الله اكبر. معكم خوكم جلال 2023 ان شاء الله. صحة رمضانكم، رمضان كريم ان شاء الله.